السلام عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي دار ضجه كبيره في الجزائر وخلى بزاف ديال التساؤلات مطروحه، وهو تراجع النظام الجزائري على مشروع قانون تجريم الاستعمار. بعد ما كان كيهضر عليه بزاف وبنبراقويه، ولكن فجاه سكت وتراجع وكأن شي حاجه ما كانت حتى شي حاجه ما كاين. السبت من اللي خرجوا مسؤولين جزائريين وهضروا على نيتهم انهم يسنيو قانون كيجرم الاستعمار الفرنسي وكيطالب بالاعتراف بالجرائم اللي دارتها فرنسا في حق الجزائريين في فتره الاستعمار. الخطاب كان نار وموجه بالاساس للاستهلاك الداخلي باش يبان النظام بمظهر المدافع عن الذاكره والحامل السياده الوطنيه، ولكن مع اول ردود الفعل الغاضبه من باريس ومع اول اشاره الضغط الدبلوماسي تبدلت النبره. لا قانون خرج ولا نقاش في البرلمان ولا حتى شي حاجه حتى شي توضيح رسمي، كلشي مشى في حالته صافي، ما بقى حتى شي حاجه. هنا كيطرح السؤال: واش الجزائر ما قادراش تواجه فرنسا ولا غير كتستعمل ملف الاستعمار كورقه سياسه وقت اللي بغات، يعني تضغط على فرنسا وكذا؟ الواقع اللي كيبان وكيقولوا حتى محللين جزائريين هو ان النظام في الجزائر خايف يدخل في صدام مباشر مع فرنسا. علاش؟ حيت العلاقات الاقتصاديه الامنيه وحتى السياسيه مازال مربوطه بفرنسا، والاستعمار، الجاليه، التعاون الاستخباراتي، كل اوراق قويه كتمتلكهم فرنسا ضد الجزائر. فرنسا من جهتها ما عجبهاش الهضره على تجريم الاستعمار، اعتبرتها خطوه عدائيه وبدات كتلقى واحد الاجراءات دبلوماسيه. واخر حاجه كانت دارتها هو واحد الروبورتاج تكونوا كتفرجوا فيها تكونوا عارفين اللي داخل فيه امير دي زد. ومن هنا بان الارتباك في الخطاب الجزائري ورجعوا للسياسه، نهضروا شويه ونرجعوا للور. المشكل كبير المشاهدين الكرام ماشي غير في التراجع، ولكن في الكذبه اللي تسوقات للشعب الجزائري واستعملوا الذاكره والتاريخ كورقه سياسه، ومن بعدها داروا ليها الفرضه. وهذا ماشي اول مره، كل ما طاحت الشعبيه ديال الجزائر ديال العسكر، كل ما طلع ملف الاستعمار وكل ما كان الضغط الداخلي كيخرجوا بخطاب تصعيد ضد فرنسا، ومن بعد كيوقع التراجع. اللي كيبان اليوم بوضوح هو ان سياده القرار الجزائري محدوده، وان الشعارات الكبيره ما كتعنيش بالضروره قرارات شجاعه. القانون كان خاصو يكون موقف تاريخي ولا غير عنوان فارغ. في الاخر كيبقى السؤال مطروح: الا كان الاستعمار جريمه، علاش الخوف من تجريمه؟ واذا كانت فرنسا فعلا عدو تاريخي، علاش هذا التردد كامل؟ اسئله كثيره واجابات خيرنا في الكومنتات.